والحقيقة أنا معايا في الحزب كل الأعضاء، فأنا الممثل الوحيد للحزب، بس أنا بعتبر إن كل الأعضاء بيمثلوا حزبي اللي هو حزب المصريين كلهم. النهاردة يوم جديد في عرس الديمقراطية في مصرنا الحبيبة. نحن في حزب الكرامة نؤمن بأن الشعب المصري هو المعلم والقائد الذي قام بثورته المجيدة في 25 يناير. نقسم بالله أننا باقون على العهد، عهد الثوار الحقيقيون في ميدان التحرير، أن نحقق ما ذهب إليه الشهداء والمصابين ومن لم يصابوا، ومعظمهم موجودون الآن في مجلس الشورى والشعب وفي الشارع المصري. نقسم بالله أننا نثأر لدم شهدائنا ونحقق في قلوب المصريين جميعا ما كنا من أجله، أن نحقق العدالة ونحقق الكرامة والعيش الكريم بما يتوائم مع طموحات الشعب المصري. ونثق أن مجلسنا الموقر مع مجلس الشعب سيكون أمينا في وضع دستور جديد يليق بمصر القوية القادرة، مصر العربية الإسلامية، ونحقق ما نرنو إليه من وحدة عربية إن شاء الله، ونحقق أهداف أمتنا العربية وفي القلب منها قدسنا العزيز. في حزب الكرامة نؤمن بتحرير فلسطين، كل فلسطين، من النهر إلى البحر. الهكسوس ظلوا في مصر 400 سنة ورحل، أما جار السوي من 60 سنة فدول علي الحجار بيقول دول فكة في عمر الزمن. إن شاء الله فلسطين عربية والقدس محررة إن شاء الله. نعمل معا إن شاء الله بروح الفريق الواحد، نضع دستور بتوافق وطني لا يعلو فيه صوت الحزب. كل الأعضاء المحترمين يخلعوا رداء الحزبية خارج المجلس في أحزابهم، وهنا كل واحد فيهم يمثل كل الشعب بجميع أطيافه. نرجو التعاون، وأتوجه في النهاية بالشكر للسيد الدكتور أحمد فهمي والأمانة العامة وسيادة المستشار وزير شؤون مجلس الشعب والشورى وجميع العاملين، وعلى حسن الاستقبال الذي قبلنا به في المجلس. وفي النهاية أشكر لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا.